يونس. نعم. واش تقول كلمة للجمهور تاعك والمتابعين تاعك اللي راهم يشوفوا فيك؟ والله غير نحبهم انا، هما يحبوني. الله يبارك. وانا عزيز عليهم، هما عزيز عليا. الله يبارك سيدي، ما شاء الله. واللي حبوا ربي يحبوه الناس. خويا ذي كلمة فيها. وانا ثاني نحبهم. انت ثاني تحبهم؟ انا ثاني نحبهم. هما والله غير يحبوك ما شاء الله. ربي يحفظك، وان شاء الله ربي يحفظهم، وان شاء الله ربي يعطيك على حسب نيتك. هما ان شاء الله ربي يحفظهم ويحفظنا اجمعين يا رب العالمين ان شاء الله. نحبهم. صح. يونس. أنا. السلام عليكم. السلام. واش راك تراجع؟ راني نراجع في الدرس تاع ال English. ايه، شكون قال لك الشيخه؟ قالت لنا الشيخه تاع غدوه، الدرس تاع غدوه. إيه، تاع غدوه. هيا ان شاء الله على ربي. شوفوا واش راك تراجع. معليش. معليش شوف. هيا صح، هذوك شوفوا معاك. هيا خلي. يونس. انا. اقرا لنا هذو الصور باللغة الانجليزية. وفمي وعيني. خلي. وانفي. خلي. ودني. الله يبارك. وجهي. يا حوجي. وشجر. وين شوف سيدي. وتينا. الله يبارك. وبلابلي. بلابلي. والسخانة. يا حوجي. يونس هذا شكون قراك فيه؟ قراتني عليهم الشيخة. قالت لكم كيما هاك. قالت لنا كيما هذه. لغة وان من لغة إنجليزية. إيه. قراتها كيما هاك. قراتني كيما هذه. يا حوجي. ها والله. وهذاك الفم هذاك واش سموه؟ وفمي. باللغة العربية وشنو؟ فمي. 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 وباللغة الإنجليزية؟ وفمي. واللي قدامها؟ وفمي. و يونس. أنا. الشيخة تاع l'anglais قالت لك هكذا. قالت لي هكذا. خلي الله يبارك السك. والله من زمان وانا اقول يا رب ده انجليزي ده يا مرسي. means. Means دي انجليزي؟ لا. مال ده يا مرسي؟ فيومي. فيومي ايه؟ انجليزي اسمها means MENEOHAWX 910. امال ايه؟ يونس. نعم. الجمهور تاعك والمتابعين تاعك قال لك اعطينا ايام الاسبوع. وما تخممش بزاف، على بالي باللي راح تريقلها ان شاء الله. كاين السبت والجمعة باكر. الجمعة والسبت. الجمعة والسبت. الجمعة والسبت. ايه عليه. الجمعة تروح تصلي ونهارها طويل. ايه. والسبت انا نلعب فيه. السبت تلعب فيه. انا نلعب فيه. ايه يونس، والحد والاثنين والثلاثة والاربعة ذو عليه. هذوك هذا ما نعرفهمش. ما تعرفهمش؟ ما نعرفهمش. عليه بصح. ما تعرف كاع لا راك في الحد ولا اثنين. ما تعرفش. ما تعرفش. مخالطة وانا ما نعرفهمش. هم يجروا. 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 يجروا ما تعرف الحد ولا خميس. يا يجروا. والجمعة والسبت تشفى عليهم ولا؟ نشفى عليهم. تشفى عليهم مليح. نشفى عليهم مليح. خلي هذو راني انا حافظهم في راسي. الله يبارك يا سيدي. خلي قول لي نعطي لك واحد الحساب ثم. يونس. عندك 10 أطفال وعطاو لك 10 حبات تاع بيض، كيف تقسمهم؟ نعطي لهم زوج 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 ويفضلوا زوج وانا ندي حبه. الله يبارك سيدي، خير كبير. تعطي لهم زوج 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 يفضلوا زوج وانا ندي حبه. يونس هذه باه حسبتها يرحم لك في وجهك. حسبتها براسي وبعقلي. خلطت. ربيع من الصيف. ربيع سي ما كاينش. سي ما كاينش. ما كاينش. ما كاينش. واش راه تقول لك الشيخ؟ تقول لي راك انت الاول. كي عيطت لك البارح واش قالت لك؟ قالت لي انت الاول. يا نهار اسود. امال ايه؟ الواد ده بيتكلم لغات. لغات ايه بس يا جدع انت؟ ده بيمثل عليك. لغات.